بيعتقدوا الناس إنه الشخير مؤشر على نوم عميق، مع إنه قد يكون الشخير بالنسبة لآخرين مؤرق لليلة هادئة ومريحة، وممكن يكون مؤشر على إحدى اضطرابات النوم المهددة للحياة مثل توقف التنفس أثناء النوم أو المسمى بانقطاع النفس الانسدادي النومي. عادة الشخير بتكون نسبة حدوثه عند الرجال أكثر من النساء، وبتزداد احتمالية المعاناة من الشخير مع التقدم بالسن بسبب ضعف مرونة الأنسجة. عند النظر في آلية حدوث الشخير بنلاحظ إنه في الوضع الطبيعي للفك السفلي بيكون مجرى التنفس مفتوح، لكن عند النوم بحدث ارتخاء في الفك السفلي مسببا تراجع اللسان إلى الخلف نحو الحلق ومؤديا إلى تضيق مجرى التنفس، فيحدث اهتزاز في أنسجة الحلق الرخوة أثناء التنفس، وتولد هذه الاهتزازات أصوات الشخير المألوفة. بتراوح الشخير في حدته ما بين شخير هادئ خفيف لا يزعج الشريك في الغرفة إلى شخير عال يزعج الشريك في الغرفة وحتى يزعج من هم وراء الأبواب المغلقة. وفي بعض الأحيان تم تشبيه صوت الشخير بصوت المنشار الكهربائي وحتى بصوت المحركات الكبيرة. في تطبيق ممكن تحميله على الأجهزة الذكية اسمه تطبيق السنور لاب، بيستفيدوا منه الأشخاص اللي بيعانوا من الشخير، ممكن يتابعوا نوعية الشخير اللي بتصدر منهم، وفي الصباح ممكن يسمعوا برضو مقتطفات من أصوات الشخير اللي صدرت عنهم. وإن شاء الله رح أفرد فيديو خاص لهذا التطبيق. طبعا الشخير البسيط ليس له أضرار صحية إجمالا، لكن قد تتفاقم المشكلة وتتطور وتكون جرس إنذار لمشكلة صحية مهددة للحياة، ألا وهي مشكلة توقف التنفس أثناء النوم. الجدير بالذكر أنه كل شخص يشخر لا يعني بأنه لديه مشكلة توقف التنفس أثناء النوم، ولكن كل شخص لديه مشكلة توقف التنفس أثناء النوم هو لديه شخير. والحالتين سواء الشخير أو مشكلة توقف التنفس أثناء النوم بإمكاننا علاجهم بواسطة أجهزة فموية اللي هي Mandibular Advancement Devices، ومن ضمنها جهاز التاب. مع تمنياتي للجميع بالصحة والعافية والنوم العميق والليالي الهادئة والمريحة.